نظيف جاكم باختراع كبير، نظيف semi-automatique. شنو هي مشاكل المساحيق اللي تستعملوها في الآلة نصف اوتوماتيكية؟ برشا رغوة والتشليل يتعب. هذاك علاش نظيف اخترع لكم أول مسحوق في العالم خاص بهالآلة، وفيه زوز خاصيات. أولا التشليل السهل، الرغوة تكفي للغسيل وتتنحى بسهولة من المرة الأولى. ثانيا تقتصدوا في الماء والفلوس. هذا اللي حاجتي بيه، وكالعادة نظافة نظيف الهايلة. تعداو لل L'oranger، تعداو للنظيف semi-automatique. نظيف ديما نظيف. مرحبا بكم في برنامج ضيف مع نظيف، ومعانا اليوم ايمان وسليم. شنو هي المشكلة يا ايمان؟ راجلي مع كل هدية يهلك سورية، وفي عيد عرسنا حب يحضر لي العشاء، هاو شوفوا اللي صار. وتوا نظيف جديد عنده الحل، على خاطر نظيف بالقوة الثلاثية ينحي أصعب البقايع ويعطيك أحسن بياض. البقايع الكل تنحات. لا نظيف. مرحبا بكم في ضيف مع نظيف. اليوم ناخذ راي الرجال. ال col متاع السورية يحشم. جربت الماركات الكل وشيء. هيا نسألوا خبيرنا الألماني. الحل الوحيد هو نظيف. بقايع ال col والبرسوات أوساخ وعرق يتربطوا كي السلسلة. نظيف جديد بالقوة الثلاثية يكسرها ويقضي على بقايا. هذه هي نظافة. واو. مش قتلك؟ حتى بقعة ما تقوى عليك. نظيف ديما نظيف. الماء البارد ما ينظفش والماء سخون يهلك الحوايج، ما لقيت حتى حل. شقولكم في المشكلة هذه؟ هذه زادة مشكلتي. نحن عنا الحل. نظيف جديد Active تكنولوجيا ضد البقع، حتى في الماء البارد يقضي على أصعب البقايع وين ما كانوا، حتى في col السورية كيما تشوفوا مع اختبار كشف البقايع. ما بقى حتى أثر للبقايع. نظيف نظافة مثالية حتى مع الماء البارد، جربوه. نظيف ديما نظيف.